مساء الخير مشاهدينا وين ما كنتم متابعينا بحلقة جديدة من برنامج كله صحة. أصدرت وزارة الصحة الإسرائيلية أن هنالك ارتفاع حاد في عدد المرضى بالسعال الديكي، حيث وصل عدد المشخصين بالسعال الديكي إلى 671 شخص في الأشهر الأخيرة. ومن المعروف أن السعال الديكي قد يكون في بعض الأحيان قاتلا. لماذا من الصعب تشخيص السعال الديكي وكيف يتم بالرغم من ذلك تشخيصه؟ حول هالموضوع معنا الدكتور زاهي سعيد، طبيب عائلة ومستشار مدير عام كلاليت للمجتمع العربي، كما سنتحدث معه حول الإنفلونزا والكورونا التي هي أيضا في ازدياد، وسنتطرق إلى مخاطر حبوب الفياجرا المزيفة. دكتور زاهي مساء الخير وأهلا وسهلا فيك. مساء الخير. هلا أهلين. دكتور زاهي، أكيد اليوم الكل عم بسمع على السعال الديكي، نحكيها كمان باللغة العبرية لأنه أكثر مستعملة حتى عنا بيناتنا كمجتمع عربي اللي هي شعلت، وعم نشوف إنه هناك في ارتفاع بالحالات. يعني إحنا عم نحكي على 671 حالة من شهر 4 لشهر 9 لليوم، يعني آخر نص سنة. يعني ارتفاع كتير كتير كبير. بداية اشرح لنا شو هو السعال الديكي، وطبعا شو سبب هالارتفاع؟ السعال الديكي هو سببه البروتوديلا، هذا جرثومة اللي هي بتعمل هذا المرض. هي بتنتقل عن طريق التنفس زي الانفلونزا والكورونا، عن طريق ذبابات عن طريق التنفس. بتعدي كتير، وهي أخطر خطرة في الأطفال في الأعمار الصغيرة لحد نص سنة، والحالات الصعبة والحالات الوفاة هي بالأعمار الصغيرة. عشان هيك احنا بنوصي نطعم بالاضافه للبوليو، كمان عندنا الديفتيريا المخمس، التطعيم المخمس. عشان هيك بننصح انه الاولاد كلهم يطعموا من عمر 6 اسابيع. هسه في عندنا المشكله انه من 0 ل 6 اسابيع مش مطعمين. وهاي الفتره اخطر فتره، اللي هي اخطر فتره فيها وفاه الاطفال. عشان هيك بنطعم المراه الحامل من الاسبوع 27 ل 36 عشان يكون عندها مضادات تحميها كمان هي وتحمي كمان الطفل. عشان هيك التطعيم للمرأة الحامل كثير مهم، عشان لما الطفل يخلق يكون عنده مضادات يقدر يحارب هذا الجرثومة. احنا بنعرف كمان دكتور زاهي انه في كان حالة وفاة لطفل من بين ال 671 شخص اللي تم تشخيصهم مع السعال الديكي. السؤال هون، احنا بنعرف انه طبعا الاشي منتشر في كل البلاد، ولكن تعال نقول النسبة الاعلى او الاكبر هي في لواء القدس. شو السبب دكتور زاهي؟ السبب هو نسبة التطعيم الواطي والاكتظاظ. في هناك اكتظاظ من ناحية عدد السكان في مساحة صغيرة كثير عالي، ونسبة كثير مش متطعمين. هدول السببين هن سببوا للارتفاع. هو طبعا في ارتفاع في كل العالم. باخر فتره بنشوف بكندا وفي دول ثانيه في ارتفاع في حالات، بس عندنا بالفتره هاي وعندنا كمان في الدول كان في ارتفاع اخر كم سنه. اما احنا بنحكي على 300% ارتفاع بهاي الفتره، يعني بشهر 6 7 اخطر شهرين كان فيهن العدوى عالي كثير. عشان هيك هنا التنبيه للجميع انه نطعم المرأة وهي حامل من الاسبوع 27 ونطعم الاطفال، انه هذا مرض اللي هو كثير صعب، معقول يعمل حالات وفاة، معقول كمان ضرر في المخ، يعني في له معقول يعمل التهابات في الرئتين، يعني مرض كثير صعب. احنا بنقدر يعني عنده مضاعفات كثير صعبة، وفي كمان حالات وفاة. يعني واحد من تحت عمر نص سنة 1% بيموتوا منه. يعني نسبة كثير كثير عالية. عشان هيك التطعيم هو كثير مهم وبيساعدنا وبيحمينا من المرض. غير فئة الأطفال دكتور زاهي، هل كمان فئة المسنين ممكن تكون عرضة أكثر لأنها مثلا تتوفى من السعال الديكي زي ما نشوف بالإنفلونزا أو الكورونا، ولا السعال الديكي يختلف؟ لا، هو يختلف. هنا هو أخطر شيء خطورة على الأطفال، إنه مش مطعمين بالمرة. طبعا الكبار بالعمر أول شيء متطعمين، بعدين كمان في عنا يعني إحنا كمان المناعة كيف قلنا جماهيرية، يعني بنساعد بعض وبنمرق مناعة. الأطفال فيش عندهم بالمرة ولا مجال ياخذوا مناعة من ولا محل، ولا من إذا ما طعموش كمان هن ما طعموش، وإذا ما أخذوش من الوالدة كمان ما أخذوش. بالكبار بيجي صعب كمان، معقول يعمل أحة متواصلة، معقول حتى يوصل لكسر في القفص الصدري. يعني إنه السعال الصعب، كمان كثرة السعال معقول يعمل ضيقة نفس، معقول يعمل حتى فالج، معقول يعني السعال هذا اللي هو بشكل، عشان هيك سموه ووبن كوف، يعني هو قد ما واحد بقح بعدش بقدر يتنفس،
وطبعا معقول يصيبه كمان حتى كمان نفقد الوعي من كثر الأحة، لأنه بهاي الأحة المتواصلة الأكسجين ما وصلش المخ. عشان أما هو أخطر خطورة للأطفال بالعمر الصغير. هون طبعا احنا عم نحكي على السعال، بما انه السعال الديكي انه هو هذا العارض اللي يعني بنقول اوكي من هون احنا بنعرف انه عم نحكي على السعال الديكي، ولكن شو هي الاعراض الاوليه؟ يعني احنا بنعرف كمان انه السعال الديكي بتقسم لمراحل، فشو هو اول اعراض يعني، وليش صعب تشخيصه لهذا المرض؟ السعال هو زي الانفلونزا وزي الكورونا، هيك بيبدا نزل أحة. بس الفرق هنا هو الأحة اللي هي أخطر صعبة واللي بتوصل متواصلة، حتى اللي بتعمل الصوت، يعني بنوصل لوضع يعني ما بنقدرش ناخذ نفسنا. وبالعمر الصغير اللي بعد كمان فيش علامات، هناك بيجي اخطر وهناك بيجي كمان اصعب التشخيص. اما هو يعني الاشي اللي بخلينا نفكر في الامر هو السعال الصعب تبعه، والسعال اللي بنشوف انه فيش استراحه من ناحيه السعال ومن ناحيه صعوبه السعال ومن ناحيه الاصوات اللي بتعمل الووبينج كوست، اللي هو عشان في عندنا ضياء بطريقه تنفس بنوصل لوضع انه مش قادرين ناخذ نفس قد ما احنا بنقح ورا بعض بشكل كثير سريع وكثير قوي، اللي كيف قلت كمان معقول يسبب كمان انه نفقد الوعي. السؤال هون دكتور، طيب شو الاعراض؟ يعني في البدايه لما احنا بننعدي شو الاعراض اللي ممكن تكون غير السعال؟ احنا عم نحكي السعال هي نزلوا زي الانفلونزا بالضبط، زي الانفلونزا والكورونا، نزلوا احا وحم، هاي هي الاعراض. طبعا احنا بنشك في الامر لما بنشوف انه السعال كثير صعب، او اذا في حدا مش متطعم، يعني بهاي الفئات احنا بنشك. طبعا الفئات اللي بدنا اكثر نفكر فيها هي الصغار في العمر اللي بعد مش متطعمين. اي اعمار دكتور بنحكي احنا على اعمار اطفال صغار يعني. طبعا نص سنه، اقل من نص سنه، يعني الولد من يوم ما بيخلق هو بخطر انه ينعدي، ونسبة الموت قلنا 1% بالعمر الصغير. السؤال هون دكتور، يعني أنا هيك بفهم من حديثك إنه يعني إذا حدا توجه طبعا لأطباء العائلة، يعني مش من المفروض من البداية تعرفوا إنه إحنا عم نحكي على سعال ديكي. يعني إذا بيجي مريض حاسس حاله مش مبسوط، عنده درجة حرارة مرتفعة، عنده أعراض اللي هي متشابهة للإنفلونزا أو للكورونا، انتوا بتروحوش يعني دغري لتفكيركم انه عم نحكي على سعال ديكي غير لما بيوصل مع احدى الاعراض اللي هي السعال. احنا من لما بوصل عندنا مريض مع نزل وحم واحا بفكرش بالسعال الديكي بالمره، غير طبعا اذا بفئه العمريه اللي هي اخطر العمر الصغير وفيش تطعيم معقول افكر فيه. احنا اكثر بنفكر بالانفلونزا بالكورونا، معقول نفكر بالتهاب الرئتين، اما ما بنفكرش بالسعال الديكي ولا مره باول مرحله. اذا بنشوف الاحه متواصله ومش عم بتخف والادويه كلها مش عم بتساعد والسعال كثير صعب اللي بيأثر كمان على التنفس على مجرى الحياه الطبيعي، معقول نصير نفكر. يعني وين بنفكر بالسعال الديكي؟ لما بنشوف الشيء متواصل اخطر واصعب والاحه مش عم بتخف، وشفنا كمان يعني ما تاكدنا فيش التهاب رئتين، فيش انفلونزا، فيش كورونا، ساعتها بنفكر فيه، بس ما بنفكرش فيه اول مرحله بالبدايه. والسؤال كيف بتم التشخيص؟ يعني شو الفحص اللي بتعملوه؟ هل هناك مسح للحلق؟ هل هناك فحص دم؟ كيف بتعرفوا انه عم نحكي على سعال ديكي؟ اول شيء من ناحيه العلامات المرض نفسها، هي بتفرجينا انه في عندنا بتخلينا نشك فيه. طبعا اذا في عندنا مضادات فيش عندنا مضادات، يعني وكمان اذا في تطعيم فيش تطعيم بنقدر نفحص كمان فحوصات نشوف اذا في عندنا من ناحيه فحوصات دم، طبعا بنقدر نفحص ونشوف اذا هذا هو الاتجاه. بس كيف قلت لك هذا بنوصل له بشكل اكثر متقدم لما بكون في عندنا علامات، لما بكون في عندنا شيء اللي هو شاذ، اللي هو مش احه طبيعيه، مش نزل طبيعي. يعني كل يوم بنشوف عشرات الحالات نزل واحه وحم، ما نفكرش فيها. اما وين بالحالات الشاذه الاخطر ساعتها يمكن نبعث المريض على المستشفى يعملوا له فحوصات، كمان فحوصات مضادات، يفحصوا له بديكات، اكثر فحوصات اللي اكثر متقدمين بنقدر نوصل لهيك التشخيص. اما اذا كان طفل طبعا احنا بنستعجل اخطر لانه نبعث الطفل على المستشفى عشان يعمل الفحوصات ونتاكد. وشو العلاج اللي موجود اليوم دكتور زهير للسعال الديكي، وباي مراحل تعال نقول بيساعد، وقديش ممكن يساعد الاطفال بعد ما تم تشخيصهم بالسعال الديكي؟ اليوم العلاج احنا بنعطي مضادات انتيبيوتيكا، طبعا ومساعده من ناحيه التنفس، من ناحيه مراقبه الطفل، من ناحيه الاكسجين تبعه، ونحاول نخفف عنه الاحه. كيف قلنا انه كمان معقول يعمل التوكسين تبع الجرثومه، هاي معقول تعمل مضادات كمان تاثر على الجسم. يعني بنفحص بده يكون بالمراقبه، بنعمل له فحوصات دم، بنراقب، بنعطيه انتيبيوتيكا.
هو اخطر علاج اللي تيمرق الفتره تبع المرضيه والفتره الخطره عليه. قديش الفتره المرضيه لهذا المرض؟ تعلق احنا تقريبا يعني تقريبا بده ياخذ العلاج تقريبا يعني بهيك وضع نقول انه الطفل طلع من الخطوره عاده بتاخذ اسبوعين، يعني فتره من هالنوع تنتاكد من ناحيه يعني عاده كمان في تاخير بالتشخيص كثير مرات، يعني تقريبا هاي هي الفتره الزمنيه. كيف قلت قد ما احنا بنشخص اسرع بنحاول نراقب الطفل ونتاكد انه ما فيش عنده خطوره، نحاول نمنع الشغائل الخطره اللي قلنا عنها ونمنع حالات الوفاه. واهم شيء هو التطعيم الوقائي، هذا اهم علاج بنقدر نعمله، ووظيفتنا نطعم الام والطفل. هاي اهم شيء التطعيم. نرجع بنحكي على التطعيمات كثير مهمه. تطعيمات وزاره الصحه اللي بتعطيها جميع التطعيمات هي منقذة للحياة، بتمنع الأمراض، بتمنع شفنا البوليو، بتمنع كثير أمراض شلل الأطفال. يعني التطعيمات كثير مهمة ناخذها حسب التوصيات وزارة الصحة بشكل دقيق، لأنه كثير مهمة وبتمنع الأمراض والحالات الصعبة عند الأطفال اللي احنا بنقدر نمنعها. أكيد. السؤال هون طبعا احنا عم نحكي على مرض اللي ممكن طبعا يكون قاتل، ولكن إذا ما كانش قاتل هل هنالك مضاعفات أخرى اللي ممكن تأثر على الجسم يعني وتسبب لأشياء ثانية اللي ممكن تكون خطرة؟ لا، معقول يعمل التهاب في المخ، معقول يعمل التهاب رئتين، كل شغله اللي معقول يعملها معقول تأثر على الطفل أو على الكبير في العمر للأمد البعيد. كيف قلنا وأصعب شيء هو الوفاة. كل حالة من هاي الحالات لما بصير في عنا مضاعفات معقول تخلي تأثير، معقول تخلي كمان أثرها على الطفل. عشان هيك كيف قلنا الوقاية هي هون جدا مهمة. زي ما قلنا دكتور التطعيمات خاصة للنساء الحوامل والأطفال، يعني كل التطعيمات اللي هي روتينية اللي بيعطوها بالصحية للأطفال من لما بيخلقوا لجيل سنتين. كيف قلنا المرأة احنا بنحميها كمان. المرأة إذا بيصيبها سعال ديك وبتصير تقح معقول ترمي الولد. هاي بحال كانت طبعاً حامل. طبعا إذا هي كانت حامل كمان لها معقول يكون خطير، إنه كمية السعال هاي تصور لما بتعمل كسورة في الأضلاع قديش يعني السعال صعب. يعني في أمل كمان المرأة كمان ترمي. عشان هيك أول شيء بنحميها، حتى لو احنا عم نحكي بمراحل متقدمة من الحمل. من كثر الأحة بنحكي احنا لما بنقح احنا معقول تعمل وجع بطن، معقول اذا معقول كمان انه تعملنا جلطه مخيه، يعني ممكن الشيء يضر الجنين طبعا لانه فيها خطوره. هاي الاحة اللي هي متواصله وصعبه معقول تعمل كثير شغائل سلبيه. عشان هيك احنا بنحافظ على المراه، بنحافظ على طفلها، انه الطفل اول 6 اسابيع مش محمي، فيش عنده مضادات، فيش تطعيم. عشان هيك بدها تطعم عشان تحافظ على ابنها. فجدا مهم هاي للنساء الحوامل بهاي الفتره، وطبعا لكل النساء اللي ولدوا طبعا ياخذوا التطعيمات الاطفال هن اللي لحد جيل سنتين. احنا بنعرف انه في هناك فئات دكتور زاهي اليوم اللي هي ضد التطعيمات بشكل عام، يعني مش بس لتطعيم معين، وانما كمان انه بيامنوا انه الاطفال لازم تطعم يعني، وانه جهاز المناعه عندهم يقوى لحاله. قديش في عندنا هاي الفئه موجود منها تنقل في البلاد؟ يعني اكثر يمكن منتشر اليوم بدول اوروبا او بامريكا، بنشوف انه في هناك فئات كثير كبيره. شو الوضع عندنا بالبلاد؟ في فئة من هالنوع اللي بتآمن انه التطعيم هو لازم يكون شيء طبيعي ومش لازم نطعم. انا حسب رايي هاي قلة مسؤولية. احنا بناخذ قرار عن الطفل وبنخاطر في حياته، بنقدرش نستشير الطفل اذا هو بده يطعم او لا. احنا مسؤوليتنا كاهالي نحافظ عليهن، ولما بنعرف انه في توصية عالمية في كل العالم جميع الاطباء، كيف كنا نحكي وقت لما في توصية هون اللي في عليها فيش عليها يعني نقاش انه هذا شيء بيحمي الطفل. وهاي يعني الاهل احسب رايي هذا قرار اللي هن بيقدروش ياخذوه، ممنوع ياخذوه، ممنوع ياخذوا قرار على مسؤوليتهم انه انا هذا احسن للطفل. ضد كل الاطباء هن بيخاطروا بحياه الطفل، يعني هن لازم ياخذوا بالحساب انه هذا القرار فيه خطوره، معقول الطفل يتضر او كمان وفاه على شيء اللي هو كثير بسيط اللي كل العالم بياخذه. أكيد. يعني هون دكتور طبعا احنا عم نحكي على أهمية زي ما قلنا التطعيمات عشان الواحد يحافظ أو يمنع انتشار السعال الديكي، ولكن بس كمان سؤال قبل ما ننتقل لمواضيع أخرى. بالنسبة للتطعيم قديش هو آمن، وهل هناك في مضاعفات لهذا التطعيم خاصة إذا عم نحكي على فئات الأطفال طبعا، وهل في عنا كان في حالات اللي فيها مضاعفات؟ التطعيم آمن. التطعيم هو مش جرثومة، التطعيم هو ميت يعني ممات. التطعيم هو خلبون اللي احنا بنعطيه، عشان هيك لازم نعطي كم مره. التطعيم اللي كان قبل اللي هو جرثومه ميته كان انجح،
بس طبعا معقول كان له مضاعفات، وهو الامن من التطعيم هذا. التطعيم هذا اخطر امن، بس عشان هيك عشان انه هو بخلي الجسم ينتج مضادات بدنا نعطي كم يعني مره. زي شبيه للكورونا، كيف انه الجسم لحاله. هون احنا بنعطي يعني الماده اللي بتخلي الجسم طبعا احنا بنعطي المحفز للجسم ينتج المضادات. احنا ما بنعطيش ولا جرثوم عايش ولا مضاعف مخلاش او خايم، يعني بنعطي احنا نعطي الخلبون عشان الجسم ينتج لحاله المضادات. بهذا الوضع فيها الخطورة، فيها المضاعفات، بس عشان هيك لازم نعطي كم مرة عشان نقدر نحافظ على الذاكرة التطعيمية تبعت الطفل. حلو. دكتور زي طبعا هسه بدنا ننتقل للانفلونزا وللكورونا كمان. عم نشوف انه الكورونا رجعت كمان مره عم تنتشر اكثر، رغم انه بالنهايه احنا اليوم عم نشوف انه الكورونا هي مثلها مثل الانفلونزا، يعني مش عم نتعامل معها وكانها شيء الثاني. السؤال احنا طبعا لسه كمان بموسم انتقالي، كمان شوي داخلين على فصل الخريف، وبنعرف انه بهذا الموسم في هناك انتشار اكبر لفيروسات. شو وضعنا من ناحيه فيروسات الانفلونزا؟ شو مع التطعيمات وشو الفرق؟ كيف بدنا نعرف كمان اسا بهاي الفتره نفرق بين الانفلونزا والكورونا؟ الكورونا اسا بارتفاع بالفتره الاخيره، وفي عندنا اكثر حالات صعبه في المستشفيات. يعني في عندنا اكثر عدوى، في عندنا اكثر حالات صعبه. وطبعا في عندنا الانفلونزا اللي اسا هي كمان الفتره تبعتها. بلشنا في صناديق المرضى انطاعم للانفلونزا، تطعيم بلشنا نعطيه. اثنيناتن نزل، احا، حم، علامات العاديه. طبعا الكورونا بنقدر نعمل الفحص البيتي اللي اليوم هو احنا بنقدر ناخذ قرار حسب الفحص البيتي. اذا شفنا انه في عندنا فحص بيتي ايجابي بنقدر اليوم صناديق المرضى نعطي الدواء العلاج الملائم، نعطيه على حسب الفحص البيتي للفئات اللي هي بحاجه، للفئات اللي بخطر، المعقول يكون عليها خطر او عندها خلفيات مرضيه. بنقدر اليوم يعني في كثير تسهيل، مش زي اول كان لازم نفحص كمان مره، نعمل PCR، نعمل لا، اليوم بالفحص البيتي. واذا المريض هو بفئه الخطر او اللي عنده خلفيات مرضيه او المعقول الكورونا تضره، بنقدر نعطي العلاج ل5 ايام. يعني كثير مهم انه كمان نكشفه بالفتره اول 5 ايام عشان نقدر نعطي العلاج بالكورونا. انفلونزا كيف قلنا هي زي الكورونا تمرق لحالها، نزل واحا وحم، معقول تعمل التهاب الرئتين. يعني كيف كنا نتخرف انه الكورونا هي بنفسها كانت تعمل المرض والضرر وكانت توصل للوفاه. الانفلونزا الفرق فيها انه بالانفلونزا احنا بصيبنا التهاب رئتين بسبب جرثومه ثاني. يعني عندنا انفلونزا، بعدين عشان هيك بنعطي التطعيم الثاني اللي هو بنيوموكوكال التهاب الرئتين للفئه الكبيره بالعمر. هذا كمان تطعيم كثير مهم. الهدف من التطعيم هذا ان نمنع التهاب الرئتين. التهاب الرئتين في العمر الكبير معقول تكون كمان تسبب الوفاه. يعني اليوم حالات الوفاه من الانفلونزا هي بسبب التهاب الرئتين. يعني واحد بيصيبه انفلونزا بعدين بيصيبه الالتهاب الرئتين، والتطعيم الثاني بيحمي الفئه هاي انه نحميها ما يصيرش عندها التهاب رئتين. السؤال هون دكتور زي احنا عم نحكي بتقول الفئه العمريه الكبيره، يعني على اي اعمار عم نحكي؟ اي جيل؟ عم نحكي على فوق ال 65. في عندنا اليوم يعني كل واحد فوق ال 65 اليوم كل مريض بتوجه للطبيب العائلي تبعه، بس يوصل عنده ببين على المحل هو من الفئه اذا هو ماخذ تطعيم مش ماخذ تطعيم. يعني سؤال كثير بسيط مع الممرضه، حتى بدنا نحكي مع الممرضه نسالها اذا انا وانت اخذت هذا بناخذه مره بال5 سنين. طبعا مش راح يتذكروا وانت اخذه. قصدك تبع التهاب الرئتين. عشان هيك بنقدر كل واحد اللي هو بالفئه فوق ال 65 سنه او عنده خلفيات مرضيه اذا هو لازم ياخذ تطعيم راح يبين في الملف الطبي تبعه. يعني بنستشير الممرضه نسالها اذا احنا موجودين بالفئه هاي، وساعتها بنستشير الطبيب عاده فيش حالات انا بقول للمريض لا ما تاخذش التهاب الرئتين. بنصح كل مريض بيجي عندي ياخذ الانفلونزا والتهاب الرئتين اللي بحاجه، اللي ما اخذوا وفيش حاجه طبعا بنراقب وانت في حاجه بنعطيه. اكيد. السؤال هون يعني دكتور هاي التطعيم يعني فعال ل5 سنين؟ فعال ل5 سنين. كيف ضلوا هيك يعني 5 سنين وباقي التطعيم هذا التهاب الرئتين؟ عشان هيك هو حسب نوع التطعيم وحسب يعني اليوم التعليمات هي هون بنتساعد مع الممرضات. يعني انا كثير مرات كمان بتاكدش انه المريض لازم ياخذ، بخلي الممرضه تفحص اذا اي تطعيم اخذ واذا التطعيم بعده بغطيش. عشان هيك في عندنا الممرضات في العيادات اللي هن
بهاي الشغله كثير شاطرات، واحد بنقدر بالملف نستشير. تاعه. طبعا في كل عياده في ممرضه صندوق المرضى، بنفحص بنشوف اذا التطعيم انا اخذته بالفتره الكافيه لازم اخذ كمان مره او لا، وبنقدر نعرف. اما الانفلونزا لازم ناخذ كل سنه. طيب في هناك فئات اللي لازم تاخذوها اقل، يعني كلها اقل من 5 سنين، ولا هو للجميع؟ لا، اذا في حدا اللي عنده مثلا عمليه اموله الاطحال او عنده مشكله مع المناعه، وطبعا هاي كلها الفئات اللي هي في تعليمات واضحه لها كمان الطبيب. الفئات اللي لازم ياخذوا اخطر وتطعيمات اضافيه، هاي كمان لما احنا بنستشير الممرضه او الطبيب كمان في العياده بشوف ايش وضعنا. هاي حالات اللي هي حالات قليله. طبعا هذا المريض لما بيطلع من المستشفى بعد عمليه من هالنوع بيطلع مع توصيات من هالنوع، بيقولوا له لازم تاخذ تطعيمات التهاب المخ، احنا بنعطيه عشان نحافظ عليه من الجراثيم الاطحال، بيساعدنا انه نتغلب عليها. بس هاي فئه هي لحالها نسبه قليله، طبعا في لها تعليماتها وهي مأكد عارفه حالها الفئه هاي. اكيد. دكتور، اذا بدنا نرجع للكورونا، يعني شو اليوم تغير او شو استجد من ناحيه الكورونا؟ اذا بدنا نحكي هل في هناك متحور جديد او شيء، ولا احنا عم نحكي على نفس الكورونا اللي عرفناها من قبل؟ اليوم احنا بنحكي وليش على استردت انتشرت من جديد؟ بنحكي على طفرات من عائله الاوميكرون اللي أوكي. هي اسا الطفرات الجديده فيها اخطر انتشار وفي عندنا اخطر حالات صعبه. بعدنا بنحكي احنا على نسبه، يعني مع انه في ارتفاع في الحالات الصعبه بس بعدنا بعاد كثير عن الارقام كنا نحكي عليها سابقاً بالماضي يعني. طبعا سابقا بنحكي على اخطر حالات، بس طبعا اقل بكثير من قبل، بس بعده انه مرض اللي معقول يكون للفئه الكبيره، معقول يسبب الوفاه. بعد في عندنا حالات وفاه من الكورونا بس بنسبه اقل، يعني احنا بنقول اليوم بنحكيش عليها، في حالات وفاه وفي حالات صعبه بشكل يومي، بس احنا بنحكي على نسبه اقل بكثير، يعني صارت متساوية زي باقي الأمراض. نحن كمان بنحكي دكتور زي على الإنفلونزا، كل سنة هناك كتير يعني كمان بيكون حالات وفاة، يعني هيك عم نشوف إنه الإشي صار متوازن تقريبا. طبعا بين الإنفلونزا والكورونا هي حالات مرضية اللي احنا بنقدر نمنعها، ولما في عندنا مرض احنا بنقدر نمنعه عن طريق إشي بسيط اللي هو تطعيم للفئة اللي هي بحاجة له. يعني اليوم الأبحاث اللي عملت صندوق مرضى كلية فرجت إنه في فئة عمرية الأخطر بكثير استفادت من التطعيم، عشان هيك احنا اليوم بنوجه يعني التطعيم الأوميكرون رح يكون بالأسبوعين الجايين علينا. نسمع التعليمات. الفئة العمرية اليوم التوجيه بيقولوا إنه يعطوا نفس الأجيال زي الإنفلونزا، الأطفال والنساء الحوامل والخمس سنين، بس أنا عم بقول نستنى شوي تنشوف التعليمات. أنا اليوم يعني قبل ما يطلعوا تعليمات وزارة الصحة، الفئة العمرية المهمة هي الفئة الكبيرة، تركيز على المسنين. يعني بنشوف التوصيات شو بتطلع بعدين وشو هاي، بس انه هي هاي الفئه اكثر فئه بتستفيد من التطعيم، ويعني اهم فئه نطعمها. طبعا الفئات الثانيه اذا بكون في توصيه بنفكر فيها بنشوف، بس أنا يعني التوصيه انا بقولها من اليوم هي الفئه العمريه الكبيره هاي لازم نطعمها لانه تستفيد اكثر شيء من التطعيم. طبعا المراه الحامل كمان نفس الشيء. ما هو انا جاي بدي اسالك يعني كمان كمان المراه الحامل طبعا او الاشخاص اللي عندهم امراض مزمنه، شو مع الكورونا؟ هن بيستفيدوا اخطر فئه اللي عنده امراض مزمنه والمراه الحامل بيستفيدوا من التطعيمات بشكل كثير عالي، عشان احنا دائما بنفحص قديش بنستفيد من الشغله اللي بنعملها الطبيه للاضرار المعقول تعملها. هذا هيك بناخذ قراراتنا، ولما الاستفاده اخطر بكثير من الامل للضرر، يعني بيقولوا اوكي معقول يكون في ضرر من التطعيم، معقول يكون، بس احنا بكل قرار بناخذه بنفحص قديش احنا بنستفيد وقديش احنا معقول ننضر. يعني كميه الاستفاده اللي بناخذها من التطعيم هي اكبر بكثير من الامل للضرر اللي معقول يصير من التطعيم او مش من التطعيم. بنفوت كم مره على النقاش هذا، بس يعني لما بكون في توصيه، لما بكون التوصيه بتيجي لما الاستفاده من التطعيم اخطر بكثير من الخوف من الضرر منه. دكتور، لما احنا عم نحكي على امكانيه ضرر، احنا عم نحكي على الانفلونزا حكيت انا بشكل عام عن كل التطعيمات، يعني كل تطعيم نعطيه، كل علاج بنعطيه في الطب احنا دائما عشان نعطي علاج معين او تطعيم، هاي اول شغله بنفحصها قديش المريض رح بيستفيد منها. اذا بيستفيدش منها بشكل جدي وبنمنعش المرض وبنمنعش الهي، طبعا بنعطوه اياته. يعني هذا اول شغله بتنفحص قديش المريض بيستفيد. يعني لما في توصيه انه نعطي فئه عمريه تطعيم او علاج معين، هي لانه في وراها دراسات انه المريض رح يستفيد اخطر بكثير من عدم العلاج او عدم اعطاء التطعيم. اكيد. دكتور زاهي، بدنا نطلع فاصل اعلاني صغير ورح نرجع نكمل حول الفيروسات اللي عم نحكي عنها. فاصل صغير وبنرجع، انتظرونا.
مشاهدينا اهلا وسهلا فيكم مجددا، مكملين حديثنا مع دكتور زاهي سعيد. وطبعا كنا عم نحكي على الانفلونزا والكورونا بعد ما طبعا حكينا على السعال الديكي. دكتور زاهي، بالنسبه للتوصيات اكيد في شويه بلبله بالنسبه للكورونا، احنا بنعرف كان الاشي غير قبل سنه، ولكن اليوم يعني زي ما قلنا احنا اليوم ننظر للكورونا كأنها انفلونزا. هل هناك في توصيات خاصة للكورونا، ولا بحال تعال نقول واحد شخص نفسه عمل فحص في البيت وشو لازم يقعد بالبيت، بيقدر يروح على الشغل، بيقدر يطلع، كيف الاشي؟ الفئة العمرية رح نحكي على الصغار في العمر اللي هن عندن دائما توصل الأولى نزلوا شوية حم وأحا، فيش حاجة نركض حتى للطبيب. بنقدر نرتاح في البيت، واذا بحاجه لمرضيه نطلبها من المريض من الدكتور، او عن طريق حتى بشكل الكتروني او عن طريق التلفون. يعني فيش حاجه حتى نطلع لما احنا عندنا نزل شويه احا واحنا بنحس منيح واحنا فيش عندنا امراض وخلفيات مرضيه، بناخذ الدواء لتنزيل الحم للاحا وبنضلنا في البيت وبنفحص الكورونا. ليش نفحص الكورونا؟ الهدف انه نفحص الكورونا عشان نمنع انه نعدي غيرنا. الفئة العمرية اللي هي فيش عليها حاجة تاخذ دواء وهي مش بحاجة، فيش عليها خطر، الهدف هي لغيرها انه ما تنشرش. يعني اذا اليوم واحد منوزل وعنده احا ما يزورش ناس اللي هي فئة بالخطر، او ما حداش يجي يزوره. يعني الهدف هنا انه كمان مسؤولية تبعتنا. يمكن الكورونا والانفلونزا اثنيناتهم مش خطري للصغير بالعمر اللي ما عندوش خلفيات مرضية، اما حتى الانفلونزا اذا بده يعدي الكبير في العمر معقول تضره كثير. كيف قلنا التهوئة، البعد كثير مهم لما احنا في البيت وبدناش نعدي باقي افراد البيت. اذا اللي عنده كورونا انجبر يطلع من البيت، مجبور يطلع من البيت، وطبعا هو حاسس منيح بيقدر يطلع، فيش اليوم اجباري انه يضله في البيت، بس بفضل بهيك شغله انه يستعمل الكمامه. يعني مسؤوليه شخصيه، انت انجبرت تطلع من البيت وعندك كورونا عيل يستعمل الكمامه ويكون في بعد ما يعديش. يعني كمان في عليها نقاش اليوم انه ولا لا، بس انا بقول لما احنا عندنا ومجبورين نطلع، يعني هذا شيء القليل. يعني انا كمان اليوم انا بفحص مريض وبنوزل بوح بدوري بلبس الكمامه. قديش بيساعدش، هذا شيء اللي بنقدر نعمله اللي هو بين ايدينا. وهذا كان بفرجي مسؤوليه انه احنا اوكي بدناش ننشر المرض، يعني ناخذ الدواء للحم ونرتاح في البيت. اذا طلعنا نستعمل الكمامه ونفحص الكورونا عشان نحافظ على غيرنا اذا في حاجه، اذا عديناهن او شيء. اكيد. السؤال هون دكتور زاهي، يعني بحال الواحد اذا كان عنده انفلونزا او كان عنده تعال نقول كورونا، طبعا حس هيك باعراض اوليه بس ما كانش عنده هذيك الاعراض الصعبه، يعني مسموح يكمل حياته يستمر عادي، يروح على شغله زي ما قلت او يروح على محلات، ولا مفضل يقعد بالبيت تتمرق هاي الاعراض؟ وامتى هي بتكون العدوى بالضبط؟ باي لما احنا منوزلين ومنقح وعندنا حم، حتى لو احنا بنحس منيح وبنروح على الشغل بدنا نعدي كل اللي معنا بالشغل. لو انفلونزا او كورونا، يعني هاي مسؤوليه شخصيه اول شيء. ان احنا بعدين لمحل الشغل بتشتغلي فيه، يعني انت رحتي اليوم محل فيه 10 20 عامل او اكثر او اقل، عديت الكل، معقول المحل الشغل يسكر. يعني كمان هون احنا يعني المسؤوليه الشخصيه هون مش بس انه كورونا معقول نقتل او معقول نموت او هاي، لا، انه كمان هون في ناس بده يشتغلوا، في ناس بدهم يمرضوا. اكيد. لما احنا لما في عندنا نزل واحا وحم احنا بنعدي. يعني هاي شغله كثير بسيطه. لما فيش احا وفيش نزل الامل للعدوى هو كثير واطي، احنا بنعديش. يعني كثير واضح لما احنا في عندنا علامات مش مهم شو هو، مش اهم شيء نرجع على التسليم، احنا رجعنا عادي. بس يعني كيف قلنا مش مهم انفلونزا ولا كورونا، لما احنا عندنا من هاي معقول نعدي، عشان هيك ناخذ بالحساب وين بدنا نروح انه معقول نعديهن بالانفلونزا او بالكورونا. اكيد. وشو مع طلاب المدارس دكتور زاهي؟ احنا بنعرف انه خاصه الانفلونزا، يعني احنا بنعرف انه بفتره المدارس الطلاب بعدوا بعض وبعدين بيروحوا على البيت وبعدوا اهاليهم، وبنعرف انه في كثير تغيبات من العمل، والشيء كمان بياثر يعني على الاهالي. ومن هون احنا بنعرف انه كمان اوصى طبعا في توصيه لتطعيمات الاولاد. في هناك توصيات جديده، وشو زي ما سالت بالبدايه بالنسبة للتطعيمات ضد الإنفلونزا لهي السنة؟ طلع كيف قلنا من ناحية التعليمات كمان، حتى الطفل بيروح المدرسة إذا هو منوزل وبقى عنده حم بده يروح بده يعدي كل الصف. يعني فيش شك إنه إذا طفل ممنوع راح طالب راح على المدرسة راح يعدي كل صفه. أو إذا المعلمة راحة وهي عيان. عشان هيك هون قصة إنه واحد عيان طبعا يرتاح يوم يومين تيخف النزول الأحا.
اذا انجبر يروح يستعمل كمامه، بس انه يعني هون الخوف انه كل الصف ينعدي، ومش كل الصف راح ياخذها بشكل هوين، معقول حدا ياخذها بشكل صعب. اكيد. دكتور، زي احنا بنعرف دائما اسا بشهر سبتمبر ب9 بتوصل التطعيمات، وصلوا تطعيمات الانفلونزا في صناديق المرضى ولا وصلت وبلشنا نطعم. بلشنا نطعم طبعا. عندنا في كليل بلشنا نطعم، وانا كمان بلشت اطعم عندي في العياده. بنحكي على الاطفال، وبنحكي عن نساء الحوامل، وبنحكي على الخلفيات المرضيه وفوق ال 65 سنه، هذول الفئات اللي لازم يطعموا. وبهاي المناسبه كمان بنفحص كيف قلنا التهاب الرئتين، بنفحص كل الامور الطب الوقائي، اذا المريض لازم يعمل شغال ثاني بنفحصها بنفس المناسبه، ونقول له لازم تعمل فحوصات دم، لازم تاخذ لك الضغط. يعني في كثير امور اللي كمان هي وقائيه بنعملها، فحوصات دم او نفحص وزن، نشوف انه كمان كل الامور اللي هي اساسيه ومهمه بنعملها بالفرصه هاي، وبنعطي التوصيات اللازمه. اكيد. دكتور، زي هيك نصائح اخيره بالنسبه للانفلونزا والكورونا قبل ما ننتقل لموضوع مش اقل اهميه، وهو حبوب الفياجرا المزيفه اللي تباع. طبعا اصدرت وزاره الصحه تحذير من شراء هاي، طبعا رح نحكي معك حول هذا الموضوع. شو عندك هيك نصائح اخيره؟ كيف قلنا المسؤوليه الشخصيه هي دائما مهمه. لما في علامات نزل واحا وحم، واحنا فئه عمريه اللي فيش علينا خلفيات مرضيه، فيش حاجه نركض للطبيب. اذا بحاجه لمرضيه بنقدر ناخذها عن طريق التليفون، عن طريق الابلكيشن، عن طريق الديجيتال. اليوم في عندنا في كليه مؤكد باقي صناديق المرضى في عندنا الامكانيه هاي بشكل كثير هوين ناخذ المرضيه. فيش حاجه نروح ناخذ المرضيه ونعدي ناس ثانيه. نرتاح في البيت يومين ثلاثه، لازم نرتاح كثير مرات. انه يعني احنا بنحس حالنا عيانين بنروح على الشغل بنطول المرضيه. لما انت حاسس حالك عيان ارتاح يومين ثلاثه، فيش حاجه للمرضيه، فيش حاجه فحص. يعني اليوم الطبيب بيقدر يعطيك، حتى اليوم المريض باخذه لحاله. اليوم في عن طريق بطلب المرضيه بتوصله بشكل على المحل بشكل اوتوماتيكي بدون فحص ولا شيء، كله عن طريق الانترنت. طبعا عن طريق الانترنت. طبعا اهم شيء انه نرتاح وما نعديش غيرنا. واذا صار في تدهور في الوضع مجبورين نروح على الفحص. يعني احنا بنحكي على الحالات الهوينه، اما شفنا انه الحم طول او ضيقه نفس او هاي نتوجه للطبيب. اكيد. وبينفع تعملوا فحص بالبيت قبل ما تتوجهوا للطبيب. للكورونا كيف قلنا نفحص الكورونا. اذا الكورونا. دكتور زاهي، طبعا زي ما قلت وزاره الصحه اصدرت تحذير من طبعا شراء حبوب الفياجرا المزيفه. يعني كان في هناك كمان كم حاله، طبعا تم ضبط كميه من هاي الحبوب. احكي لنا هون دكتور شو المخاطر تاعون حبوب الفياجرا، خاصه اللي احنا بنعرف انه الشيء لازم يتخذ عن طريق طبيب، يعني مش كل واحد يلا بشتري من اي محل. احنا بنحكي على حبوب اللي هي لتحسين الجنس عند الزلمه، وهناك بنحكي على كمان السموم، مش بس الفياجرا. يعني في نوعين ادويه كمان، دواء اللي فيه فياجرا ودواء ثاني اللي هو سموم. هسه هدول الشغلتين هن بوسعوا الشرايين، وبتوسيع الشرايين لما احنا بنوسع الشرايين هيك اللي بيعملوا مفعولهم. هسه الخطوره لما احنا بنوسع الشرايين احنا بننزل الضغط. يعني اذا واحد باخذ من نوعين دواء مع بعض، نوعين دواء اللي بينزلوا الضغط، معقول بني ادم حتى كمان يموت منه. يعني لانه الضغط بينزل بشكل كثير سريع مره واحده. وفي ادويه اللي بناخذها كمان اللي عندنا خلفيات مرضيه وباخذوا ادويه معينه زي دواء تبع البروستاتا وتبع التاثير على الضغط هو اسرع بكثير. يعني حالات الوفاه صارت من هاي الفئات اللي اخذوا فياجرا او سيالس، كل الامور هاي مع الادويه اللي المزمنه اللي باخذوها، المزمنه اللي هي كمان بتنزل الضغط، وهي كمان للبروستاتا اخذناهم مع بعض، وعشان هيك حالات الوفاه. هو نفس الشيء. السموم أول شيء سموم مش أدوية طبيعية، والحبوب الفياجرا كمان مش طبيعية ومش نظيفة، بنعرف شو فيها كمان مواد ثانية، اثنيناتهم بنزلوا الضغط، وهاي التفاعل تبعهم معقول يسبب لحالات وفاة. ما ناخذش الأدوية هاي بس ناخذ عن طريق الطبيب. كل واحد بقدر يشتريها بشكل بكل فرماشية مع من الطبيب، بعطي وصفة طبية، فيش مشكلة فيها، فيش حاجة نتوجه ونشتري الأدوية هاي اللي فيها خطر على حياتنا. السؤال هنا يعني التركيبة تاعت الأدوية دكتور هي بتكون يعني كل اللي بنباع خارج تعال نقول نطاق الصيدلية هو بيكون مزيف يعني، وتركيبته بتكون غير معمولة من مواد ثانية. كل دواء اللي هو بنباع مش عن طريق صيدلية، كل دواء بنباع في كل المحلات او عن طريق الانترنت، احنا ما بنعرفش شو في بقلبه. بنعرف شو في بقلبه.
معقول يحطوا حط في قسم كان فيه فياجرا وما قالوش انه فيه فياجرا بقلبه، وكيف قلت هذا معقول يكون شيء خطر. وفي كمان ادويه ثانيه فيها سموم. يعني الادويه لازم تتاخذ بس عن طريق الطبيب وبالفرماشيات اللي احنا بنعرفها. لما احنا بنروح على الفرماشاني بنقدر نتكل عليه طبعا. يعني اليوم انا فيش مرات اللي بستشيرش برفع تليفون، هاي هو دكتور الفرماشاني، هو دكتور في الادويه. عشان هيك اذا بدنا ناخذ ادويه بنروح على فرماشيه اللي بتحترم حالها وبتشتغل بشكل مرتب، وهاي بنقدر هناك نكون مطمنين اذا الفرماشاني اعطانا دواء اللي يساعدنا في المشكله هاي او كل مشكله ثانيه بننضرش منها. الفرماشاني بيعرف يساله اذا باخذ ادويه ثانيه، في عندنا حدا اللي بيفهم في الموضوع اكيد، اللي بيفهم كثير منيح. حتى كثير مرات يعني كيف قلت لك انه احنا الاطباء بنستشيرهم كمان شو بنقدر ناخذ مع بعض، يعني هاي وظيفتهم. عشان هيك نستشير الفرماشاني نساله اذا بنقدر ناخذ دواء هذا وبدنا دواء اللي يساعدنا من ناحيه جنسيه. في اشغال طبيعيه بس عن طريق الفرماشيه، مش عن طريق الانترنت. عن طريق الانترنت احنا بنعرف شو في قلب الدواء وبحطوا فيها سموم، ووزاره الصحه الادويه اللي طلعت عنها في سموم، في منها اصلا من اصلا مش موافق عليها طبعا. في سموم وكمان فيها كمان اثنيناتن بوسعوا الشرايين واثنيناتن معقول يوصلوا لحاله وفاه. عشان هيك ما نقربش على كل المنتوجات هاي، ولا بالانترنت ولا من الكيوسكات، من كل محل. هاي في امل كبير احنا عم ناخذ سموم اللي معقول تقتلنا. عشان هيك بدنا شيء بس من الفرماشيه، يعني بدل ما نساعد نفسنا بنضر نفسنا. وفي حالات وفاه وفي حالات كثير صعبه من تحت راس انه بنعرفش شو فيها. شو برايك دكتور زاهي؟ طبعا انت طبيب عائلي، اكيد في اللي بتوجهوا لك لهيك مشاكل. يعني شو برايك السبب اللي بخليهن يروحوا يشتروا هاي الادويه من محلات اللي هي مش مرخصه، يعني مش من فرماشيه ولا عن طريق طبيب؟ يعني ما هو هون بده ياخذ من شخص ومن هناك من شخص. يعني هل هو خجل او هو من ناحيه التكلفه بيكون يمكن ارخص، او الاشي بيكون بسله الخدمات؟ كيف الاشي اليوم؟ هو اكثر انا حسب رايي خجل، انه بدناش نخرف، بدناش نحكي في الموضوع. اليوم كل واحد حتى اللي بده يحسن انه مش عنده مشكله بس بده يحسن العلاقات الجنسيه تبعته، بقدر يتوجه للطبيب ويطلب الدواء. يعني فيش مشكله لما بتوجه للطبيب بيطلب الدواء بعطيه. يعني فيش مانع اذا الدواء بضروش بتفاعلش مع ادويه ثانيه الطبيب بعطي، فيش مشكله فيها. فيش حاجه نتوجه لمحلات ثانيه. طبعا هناك يمكن يكون حتى اغلى، بس ايش انه ما حداش بيشوف، ما حداش بيعرف. بنستحي، احنا بنستحي بس بنخاطر في حياتنا. بناخذ شيء اللي هو مش عارفين شو عم ناخذ، بنشتري احنا شيء الله بيعلم شو فيه، وكيف قلنا معقول يكون كمان شيء اللي فيه سم اللي كمان معقول يقتلنا. عشان هيك كل الادويه شغال طبيه نمتنع عن المشترى عن طريق الانترنت وعن طريق كل العلي اكسبريس وكل الامور هاي انه فيها خطوره كثير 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 عاليه، لانه بس عن طريق شو المركبات طبعاً. اللي فيها. السؤال هون دكتور، هل في هناك فئات اللي هي من اصله ممنوع استعمال هاي النوعيه من الحبوب او الادويه؟ كيف قلنا اللي عنده ضغط واطي مثلا، او اللي باخذ ادويه اللي بتنزل الضغط اللي معقول تتفاعل مع الفياجرا ومع السيالس، هن بخطر. لا مثلا هاي ممكن انتم تشرحوا لهم. هاي احنا بنفسر للطبيب، بنفسر للمريض كيف ياخذها. في مجال لما بتوجه الى مريض وباخذ الادويه هاي بنقدر نعطيه اياها، بنفسر له شو يعمل وانت ياخذ وانت ما ياخذش. في لها تعليمات بس في حدا اللي شاف راقب واعطاه التوصيه اللي بضروش. والفرماشان طبعا الكميه وكمان الادويه احنا بنطلع ما تتفاعلش من ناحيه ساعات يمكن. طبعا انا بشوف لما مريض تبعي بطلب بدواء بشوف على الحاسوب كل الادويه تبعته. اول شيء بطلع اذا في دواء معقول يتفاعل معقول يضره، بشوف اذا عنده معلومات ثانيه معقول تضره وبتخاطره. يعني انا بعمل له الفحص اللي بقدر اقول له اوكي بتقدر تاخذ الدواء، الامل انه يضرك كثير واطي. اما انت لما تشتري لحالك فيش عندك حدا اللي يساعدك، بدك تاخذ القرار الصح. اكيد. السؤال هون بس في تعال نقول فئه اللي هي ممنوع بالمره، يعني انه يستعملوا الدواء، مش انه تعال نقول باستشاره ممكن ممكن لا، او تحاولوا تضبطوا مثلا الادويه مع بعض. في اشخاص اللي ممنوع ياخذوها الادويه اللي عن طريق الانترنت ولا الادويه اللي عن طريق لا حتى عن طريق الدكتور. يعني لا لما الشخص ما عندوش خلفيات مرضيه ولا شيء بيعرفش على خلفيات مرضيه، ما فيش مشكله انه كل واحد يقدر يستعملها. الدواء هذا طبعا الدواء هو بيساعد انه الدواء اللي بيعمله الدواء مش هو بخلي انه كل شيء يعني يكون تمام. الدواء بوسع الشرايين. يعني الدواء بخلي انه الدم يكون يوصل اكثر، بوسع لنا الشرايين. هذا هو اللي بيعمله.
يعني معقول يساعد كل واحد، فيش خوف او فيش خطر فيه لما احنا فيش عندنا خلفيات مرضيه او ما بناخذش ادويه او ضغطنا مش واطي كثير. اذا واحد ضغطه كثير واطي وباخذ دواء اللي معقول ينزل له الضغط كمان معقول ينضر. بس هاي اما شيء تعليمات ثانيه. طب الاشخاص مثلا اللي هن عندهم امراض اللي باخذوا ادويه لتخثر الدم، شو مع هاي الفئه مثلا؟ كمان هون فيش مشكله. كيف قلت المشكله هي بتوسيع الشرايين وانخفاض الضغط. كل دواء اللي معقول يتفاعل مع الشغله هاي هو يعني دواء الضغط اللي عنده ضغط دم عالي على الاغلب اللي باخذ ادويه. لا، هاي الادويه هي للبروستاتا هي اخطر. يعني الزلام نعطيها اللي هي هاي بتتفاعل مع الادويه تبعت الفياجرا والسيالس. هي الادويه هاي من الفئه. بس في كمان ناس اللي عندهم ضغط باخذوها كمان، مش بس اللي عندهم البروستاتا. يعني وفي كمان يعني في كثير فئات اللي باخذوها الادويه هاي. عشان هيك طبعا لما احنا بنحط، حتى لو الطبيب يعني مش متاكد من الشغله، لما احنا بنحط بالحاسوب اسم الدواء على المحل الحاسوب بيساعدنا، بقولنا انت ممنوع تعطي الدواء هذا مع هذا الدواء في تفاعل. يعني في عندنا هون كمان مش بس الطبيب بيساعدنا والفرمشاني، كمان الحاسوب بيساعدنا. يعني اذا في شيء انا ما انتبهتلوش الحاسوب بيقول لي لا في الملف الطبي تقدرش تكتب الدواء هذا، افحص شوف اذا انت متاكد. لازم اكتب انا متاكد بدي اعطيه دواء. يعني في عندنا هون عندنا 4 عيون: الطبيب والفرمشاني والحاسوب. السؤال هون دكتور، هل في اختلاف بتركيبة الدواء يعني، ولا هي يعني نفس المفعول ونفس تعال نقول الوظيفة بيعملوا ولكن التركيبة مختلفة؟ يعني طبعا احنا بنحكي على تركيبة ثانية. الأدوية كلها هاي هي كانوا يدوروا على أدوية بتوسع شرايين القلب، هيك وصلوا لها. طبعا العيال في عنا كم فئه من الادويه هاي، كل واحد بتشتغل بطريقه ثانيه. هني نفس العيله نفس الافكت تبعهم، بس كل واحده بتشتغل من ناحيه وقت. شيء بيشتغل 72 ساعه، شيء بيشتغل لحد 4 ساعات. والتفاعل تبعهم مع الاكل مش مع الاكل. يعني هنا لازم استشاره قبل ما ناخذه، نتاكد كيف ناخذه بشكل عشان كمان يساعدنا مش ناخذه على الفاضي. اكيد المفضل انه ناخذه بشكل مضبوط ونعرف اي نوع ننقي. دكتور، شو هيك بتحب تعطي نصيحة أخيرة خاصة للرجال اللي بيستعملوا طبعا هاي الحبوب، عشان طبعا نمنع مضاعفات وطبعا نمنع حالات وفاة أو تدهور؟ يعني زي ما قلنا ممكن الإشي يسبب كمان لجلطات دكتور، ولا لا؟ أو أنا غلطانة؟ طبعا نصيحتي هي للزلام ما نستحيش، نحكي مع الطبيب العائلي بشكل منفتح على الآخر. الطبيب العائلي بيفهم علينا، المعلومات هي سرية بتطلعش لحدا. نحكي نقول شو مشكلتنا ولا ايش بدنا ناخذ الدواء. يعني كثير مرات كمان المريض بياخذ الدواء هذا بيكون عنده مشكله ثانيه جنسيه اللي هي الدواء مش راح يساعده. عشان هيك نحكي مع الطبيب، نقول له شو المشكله وانه بدنا دواء مساعده. هاي الطريقه الصح، ما نتوجهش ولا محل ثاني. دكتور زاهي، طبعا ما تبقاش معنا كثير وقت للبرنامج، شو بتحب تعطي هيك نلخص؟ طبعا حكينا على عده مواضيع، احنا زي ما قلنا حكينا على السعال الديكي، على الانفلونزا، على الكورونا، شو بتحب تعطي نصائح للمشاهدين؟ كيف قلنا التطعيم كثير مهم. كان في كثير نقاشات وقت الكورونا، نطعم ما نطعمش. في تطعيمات اللي هي فيش فيها نقاش، هي بتنجي حياه. تطعيمات وزارة الصحة للطفل من يوم ما بيخلق كل التطعيمات نعطيها. احنا كأهل فيش عنا ممنوع نفكر انه الناس نعطي اولادنا تطعيم، نطعمهم حسب توصيات وزارة الصحة. والنساء الحوامل كيف قلنا للسعال الديكي وانفلونزا نطعم طبعا كمان كثير مهمة، بتساعدنا بتمنع الامراض. والكورونا للفئات اللي هي بخطر، ونستنى توصيات وزارة الصحة اللي هي راح تأكد على التوصيات هاي. وكيف قلنا ما نستحيش نستشير الطبيب في كل أمر قبل ما ناخذ دواء. كل دواء، كمان أدوية التضعيف للنساء اللي بيشتروها عن طريق الإنترنت فيها هناك كمان كثير سموم، وهاي نستشير الطبيب. في كثير أدوية اللي موجودة عند الطبيب العائلي وكثير شغال احنا بننصح فيها، هي نهج الحياة الطبيعي، الأكل الصح، نخفف المشروبات المحلاة وكل الأمور هاي. قبل ما نتوجه للإنترنت وناخذ أدوية نستشير طبيب العائلي، هو بقدر يوجهنا ويعطينا التعليمات الصح. أكيد. دكتور زاهي سعيد، طبيب عائلي ومستشار مدير عام إكلاليت للمجتمع العربي، شكرا على هاي المعلومات القيمة اللي أعطيتها لمشاهدينا اليوم، بتأمل أفدناهن. شكرا لكم كمان. أهلا مشاهدينا، لهون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم، على أمل إنكم استفدتوا واستمتعتوا. مني أنا سمر عودي كرنتي ناجي، ومن طاقم برنامج كل صحة أطيب التمنيات، وإلى اللقاء.